السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة أخرى اللي إن شاء الله غادي ندرسوا فيها درس اللي هو مهم جدا، سواء في المعلومات اللي انتم غادي تحتاجوها في المستويات اللي جاية، أو لا كطريقة الكالكول أو لا كمعارف مكتسبة. بالنسبة لهذا الدرس هذا دائما أنا كنطلق من واحد المنطلق اللي هو خصني نشرح بعدا لو تيتر ديال الدرس ديالي. دونك الدرس ديالنا هو لي نومبر راسيونيل ياك، اللي هما الاعداد الجذريه، او لا بطريقه اخرى ممكن اننا نسميهم الاعداد الكسريه. هادشي كامل غادي نعرفوه، وغادي نعرفوا اشنا هي الفكره اللي كيبغي يوصل ليا، ونفهم علاش كنسميوهم اعداد كسريه وعلاش كنسميوهم اعداد جذريه. اتفقنا؟ دونك اول تساؤل غادي يطيح لك في بالك انطلاقا من لو تيتر هو غادي تقول اشنا هو العدد الجذري. اتفقنا؟ دونك هذا هو السؤال المنطقي اللي خصو يطيح لك في بالك. اتفقنا؟ مزيان. دونك العدد الجذري او العدد الكسري يعني لو نومبر راسيونيل هو واحد لو نومبر écrit sous forme، يعني يكتب على شكل A sur B. اتفقنا؟ يعني اي عدد شفتو انا يكتب sous forme A sur B، يعني عدد مقسوم على عدد، فهنايا كيمكن لي انني نقول عليه هو عدد جذري. اتفقنا؟ مزيان. وغادي نشوفوا الحالات الخاصه، وغادي نشوفوا بزاف ديال الحويجات. مزيان. غادي نشوف كأنني هنايا عندي A وعندي B. بطبيعه الحال انا دويت بشكل عام، فهمتي؟ دويت بشكل عام. هاد A ممكن نعوض بها عدد، وبطبيعه الحال B يمكن حتى هي نعوض بها عدد. ولكن قبل ما انني نمشيو للامثله ونمشيو للاعداد، خصني نعرف اشنو كنسمي العدد اللي كيكون الفوق واشنو كنسمي العدد اللي كيكون لتحت. بطبيعه الحال العدد اللي كيكون الفوق كنسميه البسط او لا نيميراتور، ياك. كنجي لهاد الخط هذا اللي كيكون عندي هنايا كنسميه الكسر او لا فراكسيون. اتفقنا؟ كنجي لهاد العدد اللي كيكون عندي لتحت، يعني اللي كنقسم عليه، كنسميه المقام وكنسميه دينوميناتور. رد معايا البال، هاد المسميات او هاد لي سينونيم فهم مهمين جدا جدا باش انك تفوق وتفهم السؤال اشنو كيقول. اتفقنا؟ دونك رد معايا البال. دونك قلنا العدد اللي كيكون عندي الفوق كنسميه النيميراتور، هاد السطر هذا كنسميه الكسر او لا الفراكسيون، العدد اللي كيكون عندي لتحت كنسميه المقام او لا الدينوميناتور. اتفقنا؟ حتى لهنايا راه الامور غاديه مزيان وبسيطه وبشويه بشويه باش نناقشوا الامور ونعرفوا شنو كنقولوا، ياك. مزيان. هنايا عرفنا مناش كيتكون ليا لو نومبر راسيونيل. غادي نجي لمرحله اخرى، اشنا هما الاعداد اللي مسموح ليا انني نحطهم سوا بلاصه A سوا بلاصه B. اشنا هما الاعداد اللي عندي الحق انني نحطهم، وكذلك اشنا هما الاعداد اللي ما عنديش الحق انني نحطهم سوا في A سوا في B. مزيان. عندي ما يسمى بلي نومبر غولاتيف. لي نومبر غولاتيف، اتفقنا؟ او الاعداد النسبيه، ياك. مزيان. غادي نحاولوا نديروا واحد تذكير اللي هو خفيف بالنسبه للاعداد النسبيه. واشنا هما؟ كيكون عندي هنا زيرو، ياك. هنا كيكون عندي واحد، هنا جوج، هنا ثلاثة، هنا أربعة، هنا مثلا ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة الى اخره، وهنايا الى اخره، ياك. رد معايا البال. امتى كنقول على واحد العدد
نومبر غولاتيف، امتى كنقول عليه عدد نسبي؟ يا اما يكون موجب او لا يكون سالب، ياك؟ يعني يا اما يكون موجب او لا يكون سالب وما تكونش فيه الفاصله. اتفقنا؟ يعني اي عدد ممكن انني نذكره لك دابا فهو عباره على عدد نسبي، ولكن بطبيعه الحال ما تكونش فيه الفاصله. 5 عدد نسبي، 100 nombre relatif، 6 nombre relatif، 10 000 nombre relatif، moins 50 nombre relatif، 3,2 لا. علاش؟ حيت فيه الفاصله. اتفقنا؟ مزيان. دونك هذا العدد هذا اللي قلنا نومبر غولاتيف ما خصوش يكون كيحتوي لي على الفاصله، باش انا نعرف اشنو هما الحويجات اللي خصني نعمر بهم بلاصه ا وبلاصه بي. اتفقنا؟ مزيان. اجي نشوفوا اشنو اللي مسموح ليا نحط في ا واشنو اللي مسموح ليا نحط في بي، وكذلك العكس، اشنو اللي ما مسموحش ليا نحط في ا واشنو اللي ما مسموحش ليا نحط في بي. ياك؟ بالنسبه لأ مسموح ليا انني نحط لي نومبر غولاتيف كاملين، اي عدد يمكن لك انك تحطو بلاصه ا، يعني في النيميراتور. اتفقنا؟ مزيان. نمشيو دابا لبلاصه بي اللي هو الدينوميناتور او المقام. دائما كاينه خاصيه في الرياضيات بالنسبه للمستوى ديالكم، خاصيه في الرياضيات ان المقام دائما ديفيرون ا زيرو، يعني خصو يكون يخالف صفر. يعني اشنو خصنا نستنتجو من هنايا؟ خصنا نستنتجو ان بي فهو كيقبل وكيرحب لينا بجميع لي نومبر غولاتيف سوف زيرو. اتفقنا؟ سوف زيرو، يعني زيرو ما يمكنش ليا انني نحطو في المقام، يعني ما يمكنش ليا نحط زيرو في الدينوميناتور. نعطيو امثله الاعداد الجذريه ونحاولوا نناقشوها مجموعين باش نعرفوا شكون هو العدد الجذري اللي مكتوب بطريقه سليمه وشكون هو العدد الجذري اللي ما مكتوبش بطريقه سليمه، يعني اللي فيه خطا رياضي. اتفقنا؟ مزيان. نديرو اكزامبل. ياك؟ ها هو اكزامبل. ناخذوا 50 على 14. نرجع لداك الشيء اللي كنا قلنا في الاول. دونك خصني نشوف البسط او النيميراتور واش كيحتوي لي على نومبر غولاتيف. 50 هو واحد النومبر اللي هو غولاتيف، يعني عدد نسبي. دونك مزيان، دونك هذا مزيان. نمشيو للدينوميناتور 14 واحد لو نومبر غولاتيف، دونك مزيان، يعني العدد كله هو نومبر راسيونيل. اتفقنا؟ يعني فاش كيتجمع ليا نومبر غولاتيف في النيميراتور او نومبر غولاتيف في الدينوميناتور، فكنقول ان هذاك لو نومبر اصبح يسمى عدد جذري او لا نومبر راسيونيل. اتفقنا الاخوان؟ مزيان. ارا نشوفوا مثال اخر، مثلا ناقص 15 على ناقص 10. بطبيعه الحال ان ناقص 15 فهي نومبر غولاتيف، موان 10 نومبر غولاتيف، وبطبيعه الحال ان العدد كله هو نومبر راسيونيل. اتفقنا؟ مزيان. غادي نشوفوا حاله اخرى باش نحاولوا دائما بطبيعه الحال معايا غادي نعودوا نشوفوا جميع الحالات الممكنه باش سواء في لي زيكزارسيس وسواء كذلك في لي زيكزام، باش ما نكونوش مثلا يجينا شي اكزارسيس ولا تجينا شي حاله ونقولوا هذه ما خدمناهاش. بطبيعه الحال بينا نخدموا جميع الحويجات. دونك نحاولوا ناخذوا مثلا 6 sur 0. ياك؟ نمشيو للنيميراتور. 6 هو نومبر غولاتيف، مزيان. نمشيو لزيرو. زيرو نومبر غولاتيف، مزيان. ياك؟ ولكن رد معايا البال المناقشه اللي غادي نناقش معك انا. زيرو هو واحد لو نومبر غولاتيف، ولكن في الرياضيات دائما الدينوميناتور خاصو يكون ديفيرون ا زيرو، يعني خاصو يكون يخالف الصفر. داكشي علاش ما عمرك في الرياضيات تكتب هذه الكتابه، حيت راه كتابه خاطئه مليار في المية.
اتفقنا؟ مليار في المية. كسيده ديال الرياضيات، كسيده، ما عمرك تحط زيرو في التحت في المقام. اتفقنا؟ مزيان. ارا نشوفوا واحد الحاله اخرى اللي هي تتكون في التمارين بزاف، وشي يطلبوا منك واش هذا نومبر غاسيونيل ولا ماشي نومبر غاسيونيل. كمثال 2.5 على 7، ياك؟ مزيان. 2.5 واش هو نومبر غولاتيف؟ بطبيعة الحال لا، ماشي نومبر غولاتيف. 7 واش نومبر غولاتيف؟ ولكن امتى حنايا كنقولوا باللي راه هذا نومبر غولاتيف؟ اتفقنا؟ هو ملي كيكون عندي الكوسيون دان نومبر، ياك؟ الكوسيون دان نومبر relatif A sur un nombre relatif B différent à 0. يعني حنايا كأننا دابا اشنو جبدنا لا ديفينيسيون ماتيماتيك انطلاقا من المناقشه اللي كنا كنناقشوا من قبيله. اتفقنا؟ دونك انا اللي جيت حطيت لك 2.7 على 3.1 واش هذا نومبر غولاتيف؟ لا، حيت هذا ماشي نومبر غولاتيف وهذا ماشي نومبر غولاتيف، دونك هذا كله ماشي نومبر راسيونيل. دونك كخلاصه باش نعرفوا شنو هو لو نومبر راسيونيل، هو القسمه او لو كوسيون دان نومبر غولاتيف A sur un nombre relatif B différent à 0. اتفقنا؟ رد معايا البال. دونك ديفينيسيون ياك؟ اعطيني دماغك عافاك. تنقولوا ان نومبر راسيونيل هو اش؟ سي لو كوسيون d'un nombre, d'un nombre relatif, A انطلاقا من A اللي كتبنا قبيله، ياك؟ d'un nombre relatif A sur un nombre relatif, ياك؟ nombre relatif soit différent à 0 ou là non nul. كنقولوا non nul يعني غير منعدم. هذه باش تفهموها، هذه غير منعدم. اتفقنا؟ non nul. وممكن نقولوا différent à 0 sur un nombre relatif non nul B، نسميوه B، ياك؟ non relatif B، وهاد B هذه خصها تكون différent à 0. اتفقنا؟ دونك هذا هو اللي يمكن لي انني نقول عليه هو نومبر راسيونيل. ملي يكون عندي البسط فيه نومبر غولاتيف والمقام كذلك ولا الدينوميناتور يكون عندي فيه نومبر غولاتيف ديفيرون ا 0 او لا نون نول يعني يخالف الصفر، بهنايا كيمكن لي انني نقول باللي راه هذا العدد هذا هو عدد كسري او لا عدد جذري. واحد المساله اللي نسينا ما ناقشناها هو علاش كنقولوا عدد كسري نسبه لوجود الكسر فيه. غادي نمشيو لحاله خاصه، ياك؟ حاله خاصه مثلا فاش كندوي على لي نومبر غولاتيف مثلا 7 2 moins 6 moins 10. Est-ce que هاد لي نومبر واش هما دي نومبر راسيونيل؟ انا كتبتهم نومبر غولاتيف، واش هما دي نومبر راسيونيل؟ التساؤل دائما اللي خصني نطرح في بالي، انا كنعرف باللي النومبر راسيونيل يكتب على شكل ولا écrit se forme A sur B، يعني كيتكتب لي A على B. واش هنايا مكتوب A على B؟ غادي تقول لي لا، ياك؟ وانا غادي نقول لك ان كل
كيفما كان فهو مقسوم على واحد. أي عدد كيف ما يكون فراه هو مقسوم على واحد. هاكاك. دابا أجي نناقشو المسألة واش هو نومبر راسيونيل ولا ماشي نومبر راسيونيل. 7 واش هو نومبر غولاتيف مزيان. 1 واش هو نومبر غولاتيف نون نول أولا غير منعدم. دونك هذا التعبير فهو عبارة على نومبر راسيونيل. دونك أي عدد قلت لك دابا يمكن لك أنك تفرزو ما بين نومبر راسيونيل وعدد غير جذري ولا لا جذري. اتفقنا؟ جوج أولا دو هي واحد لو نومبر غولاتيف ياك. 1 نومبر غولاتيف دونك هذا نومبر راسيونيل. موان 6 نومبر غولاتيف مزيان. 1 نومبر غولاتيف دونك هذا كله نومبر راسيونيل. هذا موان 10 نومبر غولاتيف مزيان. 1 نومبر غولاتيف دونك هذا نومبر راسيونيل. اتفقنا؟ دونك بالنسبة للأعداد اللي ما فيهاش الكسر ولكن ما تكونش فيها الفاصلة فهما كذلك دي نومبر راسيونيل. اتفقنا؟ شكون هما الأعداد اللي ما تيقبلوش أنهم يكونوا نومبر راسيونيل؟ هو لي نومبر ديسيمو أو الأعداد الكسرية. اتفقنا؟ لي نومبر ديسيمو ما كيقبلوش أنهم يكونوا نومبر راسيونيل. اتفقنا؟ دونك المسألة وما فيها نتمنى أنكم تكونوا استوعبتوا الحصة بإذن الله أنها تكون حصة مفيدة ومبسطة ومناقشين فيها بزاف ديال الحويجات، ونتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. وإلى ذلك الحين استودعكم الله باش نكملوا إن شاء الله الحصة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.